المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم ما بعد، أيها الأحبة، أثنى الله عز وجل على القرآن في القرآن كثيرا، فسماه الله عز وجل قرآنا فقال: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وسماه الله تعالى كتابا فقال: ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. وسماه فرقانا فقال: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وسماه روحا فقال: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. وسماه برهانا فقال: يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم. وسماه نورا فقال: وأنزلنا إليكم نورا مبينا. وسماه الله عز وجل هدى ورحمة فقال: إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. وسماه شفاء وموعظة فقال: يا أيها الناس قد جاءكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. ووصفه الله تعالى بأنه كريم فقال: فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. ووصفه الله عز وجل بأنه مجيد فقال: بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. ووصفه بأنه ذكر فقال: وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تعلمون وسوف تسألون. وغير ذلك من الآيات التي تبين حقيقة القرآن وأسماء القرآن وأوصافه في كتاب الله عز وجل. هذا الكتاب الجليل، هذا الكتاب العظيم، إنه لقول فصل وما هو بالهزل. هذا الكتاب يجب أن نعيش باقي حياتنا معه، نتأمله، ندرسه، نحاول أن نستنبط منه الفوائد والعبر، نحاول أن نستقي منه دستورنا وشريعتنا وحياتنا فكلها في كتاب الله عز وجل. ولذلك أيها الأحبة، أكثروا من قراءة كتاب الله، ثم تدبر معانيه، ثم بعد ذلك العمل والاهتداء به والاستشفاء به والحكم به. فهذه كلها واجبات علينا تجاه كتاب الله عز وجل. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. ولذلك كانت هذه السلسلة المباركة حول تأملات مع كتاب الله عز وجل. أبدأها بالتأملات حول عداوة الشيطان. والله عز وجل قد ذكر لنا عداوة الشيطان في القرآن في مواضع، فمن المواضع التي ذكرها الله عز وجل قاعدة عامة فقال: يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكون من أصحاب السعير. تظهر عداوة الشيطان في أصل الإسلام. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وقال الله تعالى: وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم ولا يصدنكم الشيطان. لماذا؟ إنه لكم عدو مبين. وقال الله تعالى: لم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. تظهر عداوة الشيطان في الأكل. قال الله تعالى: يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
وقال الله تعالى: ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وقال وذكر الله تعالى أن عداوة الشيطان مع أبينا آدم في الأكل، فأزلهما الشيطان عنهما ليخرجهما منها إنه لكم عدو مبين. وقال الله تعالى في سورة الأعراف: ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. فانظر معي، كانت عداوة الشيطان في الأكل. ولماذا الأكل؟ سنناقشه بعد قليل أيها الأحبة. وعداوة الشيطان في التفريق بين الأخوة، في التفريق بين الأقارب. ولذلك لما أخبر يوسف يعقوب عليه السلام أخبره بالرؤيا قال: يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. ولذلك في آخر القصة ماذا قال؟ ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال: يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو. لماذا؟ من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. أيها الأحبة، الشيطان عدو مبين في الإسلام وفي الأكل وفي التفريق بين الأخوة وفي قضايا القتل. فهذا موسى عليه السلام ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه، فقال: هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. فانظر معي، عداوة الشيطان في إثارة القتل، عداوة الشيطان في التفريق بين الأخوة، عداوة الشيطان في الأكل، عداوة الشيطان في الدين. هذه حقيقة عداوة الشيطان مع الإنسان. أيها الأحبة، سورة الأعراف سورة مكية، من أول آية إلى آخر آية فيها تتحدث عن الصراع بين الحق والباطل، بين الهدى والضلال، بين الإيمان والكفر، بين دعاة الفساد ودعاة الحق. هذه السورة تبين حقيقة هذه العداوة، وهي مبنية على حقيقة الصراع، وكيف مرت البشرية بالصراع الحقيقي بين الإنسان والشيطان من بداية السورة إلى نهايتها. ومن باب الفائدة، فإن كل سورة من سور القرآن تجد أنها تدور على محور واحد. ابحث عن هذا المحور بنفسك، تتبع هذا المحور في كتاب الله تجده، ادرس كل سورة لوحدها وانظر على ماذا تدور. فهذه سورة الأعراف بدأت من أول السورة وقعدت قاعدتين وبينت منهجين: منهج الله عز وجل ومنهج الشيطان. ثم ذكرت هذه السورة في أول آياتها أن منهج الشيطان سبل وطرق ومنهج الله واحد. قال الله تعالى: ألف لام ميم صاد كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. ثم ذكر المنهج: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم، اتبعوا كتاب الله ومنهج الله. المنهج الثاني: ولا تتبعوا من دونه أولياء. فذكر الأولياء أي تعدد الطرق الفاسدة، تعدد طرق الضلالة، تعدد طرق الكفر، وذكر أن الطريق إلى الله واحد وهو ما في كتاب الله. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء. دليل على لن يكون هناك ولي واحد، بل أديان ومذاهب وفرق وجماعات وأحزاب شتى متنوعة، أما طريق الله واحد، وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه
السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. أيها الأحبة، هنا كيف بدأ الصراع؟ بدأ الصراع بين اثنين، وختم الصراع بين أمتين، أمة آدم وأمة إبليس، أبناء آدم وأبناء إبليس. بداية الصراع بين الأبوين، بين إبليس وآدم. بداية العداوة بين الشيطان والإنسان. قبل أن نتعرف على حقيقة الشيطان، والله قد عرفنا في القرآن حقيقة الشيطان كثيرا، ذكرنا منها العداوة إلى الآن. قبل أن نتعرف عليه يجب أن نتصور هذا الشيطان حقيقة. وللفائدة، فإن الشيطان أو إن الشياطين أخطر ما على الإنسان. فبعض الناس يقول أخطر ما على الإنسان نفسه، النفس أخطر من الشيطان، وهذا كلام باطل يرده القرآن. فإن الله ذكر لنا عداوة الشيطان وقصص الشيطان وحرب الشيطان لنا في القرآن في عشرات الآيات، ولم يذكر لنا أن النفس عدوة لك أو الاستعاذة من النفس إلا في السنة. لا يوجد في القرآن إلا إن النفس لأمارة بالسوء في قصة امرأة العزيز في مراودتها ليوسف عليه السلام. لكن ذكر الله عز وجل لنا حيل الشيطان وأفكاره في القرآن فأكثر منها. لماذا يكثر منها ولا يذكر النفس؟ والاستعاذة من الشيطان وردت في القرآن في مواضع، وفي السنة في مواضع كثير، ولم يرد الاستعاذة من النفس إلا في حديث واحد: أعوذ بك من شر نفسي وشر الشيطان وشركه. فذكرها مع شر الشيطان. الشيطان هو أخطر ما على الإنسان. أما النفس فهي مطية، إن وجهتها إلى الخير توجهت وأحبت، وإن وجهتها إلى الشر توجهت وأحبت. ولذلك النفس مطمئنة، نفس أمارة بالسوء ونفس لوامة، والنفس المطمئنة والنفس اللوامة خير، والنفس الأمارة بالسوء شر. ولذلك ماذا تغذي هذه النفس؟ أقول لك ما نفسك، والنفس هي روح. لا بد أن ندرس حقيقة الشيطان. هنا الشيطان يظهر والله أعلم هو من الجن، ليس هناك إلا إنس وجن. الشيطان من الجن، لأن بعض الناس يظن أنهم ثلاثة أجناس: الإنس والجن والشياطين. لا، الإنس والجن. أما الشيطان فهو وصف، إما وصف لإنسان بشر، وإما وصف لجان. ولذلك الله عز وجل يقول في القرآن: شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. شياطين الإنس والجن. فالشيطان إما أن يكون إنسي أو يكون جني. وشيطان الجن أخطر بكثير من شيطان الإنس. شيطان الإنس أخف. صحيح أن الله عز وجل وصف الشيطان في 11 آية أنه عدو، ووصف الكافرين أنهم أعداء، فقال: إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. ووصف المنافقين أنهم أعداء، فقال: هم العدو فاحذرهم. فالشيطان هو العدو الأكبر، وهو الذي وجه أولياءه من الكفار والمنافقين لحرب المسلمين. قبل أن يخلق الله آدم قدم الله عز وجل لملائكته ومعهم إبليس مقدمات، فقال: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. إبليس يظهر لي والله أعلم أن عنده تراكمات سابقة، هو جني وليس من الملائكة، هو من الجن كما قال الله تعالى في سورة الكهف: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. فإبليس من الجن لكنه كان حاضر مع الملائكة. ويظهر والله أعلم أن تجمعت عنده بعض الرواسب داخل القلب حتى أفسدت قلبه، فرأى نفسه عظيما أنه مع الملائكة، ورأى نفسه عابدا فأعجب بنفسه، وأحس من داخله أن له عند الله حظا، فأراد الله أن
يكشف خبيئة فساد قلبي هذا الشيطان. فما الذي حصل؟ الله عز وجل قدم مقدمات للملائكة: إني جاعل في الأرض خليفة. قال: وتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال: إني أعلم ما لا تعلمون. هذه واحدة. الثانية: قال لهم: إذا خلقتم اسجدوا لي. إذ قال ربك للملائكة: إني خالق بشرا من طين. باقي بيخلق قبل أن يخلقه. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. انتظروا حتى أسويه وأنفخ فيه من روحي ثم تقعوا له ساجدين. هذه الكلمات الذي يظهر لي والله أعلم أنها صنعت في نفس إبليس شيء. يعني سيأتي واحد يأخذ الحظوة التي عند الله عليه. يعني معناها أن هذا الذي أن آتي هذا بعدما قدمت هذه المقدمات والعبادات وأنا أريد حظوة نفسي. ويظهر الله أعلم أن الشيطان كان قبل أن يعبد نفسه، يعبد هواه، ليس عبدا لله، ولذلك أعجب بها. فتراكمت هذه الأفكار في ذهنه، ثم فوجئ أن الله يبشر بهذا الإنسان، بهذا البشر، فصنعت عنده صدمة قبل أن يخلق آدم. ثم خلق الله آدم بيده فكانت الثالثة. فقد خلقهم بأن قال لهم كونوا فكانوا. أما آدم فهو الوحيد الذي خلقه بيده. فخلق الله عز وجل آدم بيده فكانت كرامة لآدم. ثم مسح الله عز وجل على ظهره فخرجنا جميعا وكنا في ظهر آدم. واستشهدنا سبحانه وتعالى وشهدنا أنه ربنا. كل البشر من عهد آدم إلى قيام الساعة مسح الله ظهر آدم فخرج مكذب. راهم إبليس أو علم بهم إبليس، فعرف أن آدم ليس شخصا واحدا وينتهي أمره، أن وراءه ذرية وستستمر هذه الذرية حتى قيام الساعة. فزاد غيظه وحنقه وبدأ يصارع نفسه. لما خلق الله آدم لم ينفخ فيه الروح مباشرة، فكان الشيطان يدخل مع فمه ويخرج مع دبره ويقول ما خلق هذا إلا لشيء، وكان يستعجب من خلق آدم. خلق الله آدم وصوره وخلقنا جميعا وصورنا في ظهر آدم. ثم بعد ذلك جاءت الكرامة التي بعدها، لأن نفخ الله فيه من روحه. تحرك آدم، عطس آدم وتحرك. وهنا بدأ حقيقة الغيظ يزداد عند ذلك الشيطان، عند إبليس. بعدها أمر الله عز وجل الملائكة أن يسجدوا لآدم، فسجد الملائكة كلهم أجمعين إلا إبليس لم يكن من الساجدين. يقول الله تعالى في سورة الأعراف: ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. قبل أن يخلق الله آدم هيأ الأرض لأرزاقنا، فرزقنا في الأرض، وأنزل الله الأرزاق من السماء إلى الأرض، وإلا الأرض مسمتة، الأرض ليس فيها شيء. فأنزل الله الجبال من السماء، أنزل الحديد من السماء، أنزل الأنعام من السماء، أنزل الرزق من السماء، أنزل اللباس من السماء، أنزل المطر. فكل أرزاقنا التي في الأرض آتية من السماء. أنزل كل شيء، كل الخزائن، خزائن الله أنزلها إلى الأرض وأسكنها داخل الأرض، وترك لنا نخرج هذه الخزائن، وإلا الأرض ليس فيها شيء. فكل رزقنا آتي من السماء، وفي السماء رزقكم وما توعدون، وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. فانظر معي، كلها أنزل الله عز وجل هذه الأرزاق وهيأها وجعلها معايش، فلا يستطيع الإنسان أن يعيش في غير الأرض. ليس لك أن تعيش إلا في الأرض فقط، ولا تستطيع أن تعيش في غيرها. ثم بعد ذلك خلق الله آدم. إذن كل هذه التهيئات الكبيرة
أوجدت في نفس إبليس الحسد والحقد مع ما عنده من الكبر والخيلاء، مع ما عنده من الإباء والاستكبار. ثم بعد ذلك أمر الله الملائكة أن يسجدوا لآدم فسجدوا جميعا إلا إبليس. انظر معي في الآيات: ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم. ترى الله صورنا هذه الصور التي أمامكم وهذه الأجساد قبل أن يسجد الملائكة لآدم. قبل سجود الملائكة لآدم قد تصورنا بهذه الصور، لكننا أمثال الذر في ظهر آدم عليه السلام. ثم أمر الله الملائكة أن يسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. إبليس ما سجد، وهذه أول معصية ظاهرة. فلماذا أمر الله الملائكة أن يسجدوا لآدم؟ أمر الملائكة ومعهم إبليس أن يسجدوا لآدم. لماذا؟ الذي يظهر الله أعلم إكرام لآدم، فقد أكرم الله آدم بأن أسجد له الملائكة، وليس له فقط بل لنا أيضا، فإن سجود الملائكة لآدم ولذريته الذين في صلبه. ويعرف إبليس هذا، وستعرفون بعد قليل أن إبليس يعرف أن يسجد لنا، فالسجود لنا إكراما لنا نحن. الله يكرمنا سبحانه وتعالى بأن الملائكة المخلوقين من النور يسجدون لنا، وهو سجود احترام وتقدير وطاعة لله عز وجل. هنا إبليس وصل به الحقد والحنق على آدم وذريته إلى درجة لا بعدها، فرفض السجود، وهي أول معصية ظاهرة رأتها الملائكة. أول مرة واحد يعصي الله عز وجل. هنا سأله الله تعالى: يا إبليس ما منعك ألا تسجد إذا أمرتك؟ فالله أمره. هنا لو أن إبليس قال تبت إلى الله وأستغفر الله وأتوب إليه قبل الله منه، لكنه أحب العناد، واصل في الاستكبار، واصل في سوء الأدب مع الله عز وجل. يسمع الله يقول اسجد فلا يسجد. نحن جاءنا أمر الله عز وجل عن طريق القرآن والسنة، عن طريق الأنبياء والرسل. أما إبليس فكان يسمع صوت الله وكلام الله عز وجل ويقول له اسجد لآدم ويأبى، فيسأله الله: ما منعك ألا تسجد إذا أمرتك؟ قال: أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. ترد على الله. أي إساءة أشد من هذه؟ يرد على الله عز وجل ويقول: أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. انظر إلى إساءة الأدب مع الله. ومع ذلك فقد أخطأ إبليس في هذه الخيرية. وما وجهها؟ قال: خلقتني من نار وخلقته من طين. الخيرية أفعالي وأفعالك، أنت ماذا صنعت وأنا ماذا صنعت. أما ماذا خلقني الله فهذا من الله ما منك. هذا الجواب الأول، هذا شيء من الله. ولذلك الذين يفتخرون بآبائهم وأجدادهم ولا يفتخر بأعماله وقوته وصنيعه، هذا يقلد إبليس. يقول: انظر إلى أصلي، أنا خلقتني من نار وهو خلقته من طين. طيب يا إبليس، هذه النقطة الثانية: ألا ترى الملائكة أفضل منك؟ خلقوا من نور وسجدوا، هم أفضل منك، النور أفضل من النار وسجدوا، وما منعهم ذلك أن يسجدوا؟ سجدوا طاعة لله، فلماذا لا تسجد طاعة لله؟ هذه الثانية. الثالثة: ومن قال لك أن النار أفضل من الطين؟ بل الطين أفضل من النار. ولا أريد أن أفيض فيها، فقد أفاض فيها العلماء في كتب التفسير وغيرها. أيها الأحبة، انظر معي إلى الرد والبجاحة في التعامل مع الله عز وجل. يعني أنه مصمم، هذا الشيطان مصمم أن لا يسجد لآدم مهما كان. يعني المرة الأولى ما سجد، المرة الثانية يرد ويورد أدلة عقلية على فعله. الله عز وجل على طول ما ناقش إبليس، لأن النقاش مثل هذا لا يجدي، فهو نقاش غير مسموع لا قيمة له.
قال فاهبط منها لأنك ما طعت الله، فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. أيها الأحبة، انظروا معي جيدا إلى المقارنات والمفارقات في السورة. ذكر الكبر والصغار، يذكر الشيء وضده. فلما قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. أنت تريد أن تتكبر، أنت صاغر. ولذلك الكفار عندما حملوا في نفوسهم الكفر والاستكبار والإباء قال الله إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه، لن يبلغوا هذا الكبر الذي في نفوسهم. وإبليس ما بلغ هذا الكبر الذي في نفسه، بل أحقره الله وأصغره فقال إنك من الصاغرين. هنا أضاف إليه وصفا جديدا كسر الله ما في نفس إبليس. فهنا تجمعت مجموعة معاصي من إبليس: معصية عدم السجود، معصية الاستكبار، معصية الإباء، ومعصية الرد على الله عز وجل بهذا الأسلوب. ثم انظر معي، قال أنظرني إلى يوم يبعثون. إذن إبليس يدري أن آدم له ذرية، صح ولا لا؟ وإيش قال؟ أنظرني إلى يوم يبعثون. من هم؟ ذريته. يقول اتركني خلني أعيش. قال إنك من المنظرين. وفي سورة أخرى فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. وانظروا معي إلى الفرق في هذه الآية. قال انظرني إلى يوم يبعثون، إلى يوم القيامة. طبعا هنا فرصة ومجال لإبليس أن يبقى إلى يوم القيامة، يعيش ما يموت. يريد أن يكون أطول الناس حياة لأجل أن يفسد كل أجيال ذرية آدم. الله عز وجل ما أجاب بهذه الطريقة، قال إنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم، ولم يقل إلى يوم يبعثون. متى هذا الوقت المعلوم؟ الله معلوم عند الله، لكنه سيموت يوما ما، قبل القيامة بقليل، قبل القيامة بكثير، الله أعلم. لكن إبليس سينظر وسينتظر خلال هذه الأجيال جميعا، فإبليس موجود الآن. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. أيها الأحبة، يقول بما أغويتني، إساءة أدب جديدة مع الله. فهو يدعي أن الله الذي أغواه ولم يتأدب مع الله عز وجل. صحيح أن الله قدر أنه غاوي، لكن الله الذي أغواه هذه دعوة من إبليس لأجل أن يتملص من المعاصي. ولذلك إذا جئت الواحد وقلت له اتق الله، هذه معصية، قال قد قدرها الله عليه، هذا يقلد إبليس، هذا مذهب شيطاني. قال لأقعدن لهم صراطك المستقيم. يعرف إبليس شيء يا أحبة، يعرف أن صراط الله واحد، وأن صراط الله هو الدين، وأن صراط الله هو الاتباع. فقال ماذا؟ لأقعدن لهم صراطك المستقيم. أقف هنا وأعود إلى سؤال يأتي بأذهاننا كثيرا. طيب تخيلوا أن إبليس سجد لآدم، هل انتهت القضية؟ ولو أن إبليس سجد لآدم فما الذي يحصل؟ يستحيل. قدر الله قبل خلق السماوات والأرض وقبل خلق إبليس والملائكة وآدم أن إبليس سيرفض. لا بد أن يبقى هناك عداوة بين إبليس وآدم وذرية إبليس وذرية آدم. لماذا؟ لأنه لو لم يسجد إبليس لآدم ويحصل الصراع الحقيقي بين البشر والشياطين لكنا كلنا في الجنة. طيب شيء جميل أننا نبقى في الجنة، شيء رائع جدا. طيب فيش الحكمة من خلقنا؟ ما الحكمة أن الله خلقنا؟ لا شيء. طيب ما الذي حصل عندما لم يسجد إبليس لله عز وجل؟ خرج معاند ورافض ومحارب لآدم، وهنا بدأ الصراع وبدأت قضايا العبادة، وبدأ نزغ الشيطان وإفساد الشيطان وحقد الشيطان، وبدأ الناس يتميزون، فمنهم مؤمن ومنهم كافر ومنهم منافق ومنهم غير ذلك. طيب
هنا ما الحكم من ذلك؟ أولا لأجل أن نعرف أن الله غفور رحيم. كيف نعرف أن الله غفور رحيم وما في معصية؟ لابد من وجود معاصي حتى نعرف أن الله غفور رحيم. لأجل أن نعرف أن الله جبار كبير منتقم نافع ضار سبحانه وتعالى. وكيف نعرف هذا إلا أن هناك معاصي؟ كيف نعرف ذلك؟ كيف نعرف؟ أو لو لم يسجد آدم، لو سجد إبليس لآدم ما عرفنا عبادات كثيرة في حياتنا، ما عرفنا الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، الجهاد في سبيل الله، الدعوة إلى الله، التوبة، الاستغفار، الدعاء، الخوف، الرجاء. كثير من العبادات القلبية والعبادات العملية ما كنا سنعرفها لو سجد إبليس لآدم، كلها لن نعرفها. إذن كيف نعبد الله؟ لن يتحقق عبادة الله. أيضا عدم سجود آدم لإبليس صنع قضية الجهاد، وهي من أعظم العبادات التي نعبد الله عز وجل بها. وجدت قضية كبرى في العقيدة وهي الولاء والبراء. نزلنا إلى الأرض بعد ذلك، بعد قصة عن أكل الشجرة، نزلنا إلى الأرض لنعبد الله عز وجل، فالله ما خلقنا إلا لنعبده، فتتحقق أسماء الله وصفاته وتتحقق عبادة الله حقا، فلا بد. ولذلك لم يسجد إبليس لآدم. أيها الأحبة نكمل. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم. لماذا أتى بمن وعن؟ من للي أمامه وخلفه، من بين أيديهم ومن خلفهم، وعن أيمانهم وعن شمائلهم، لأن المجافاة تكون على اليمين والشمال، فتكون جانبا خارجا، فكانت عن أقرب. لكن من فيها غاية، فيها ابتداء غاية، فتكون للأقرب وهو ما بين يديه مباشرة وما خلفه مباشرة. الأمر الآخر أنه قال من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم، ولم يذكر من فوقهم لأنه لا يستطيع أن يحول بينهم وبين الله، فاكتفى بالأربع الجهات. ولا تجد أكثرهم شاكرين. معناها أن الشكر قضية كبرى. نكمل. قال اخرج منها مذءوما مدحورا. يخرج من فين؟ في الأولى قال فاهبط منها. يهبط من أين؟ يحتمل أنه يهبط من مكان، ويحتمل أنه يهبط من مكانه، وهو أقرب إلى أن يهبط من المكانة منه من المكان. فاهبط منها أي من المكانة التي كنت فيها، فما يكون لك أن تتكبر فيها. لكن اخرج منها الخروج من المكان. مذءوما مدحورا، ذمه الله ودحره سبحانه وتعالى. قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. ويا آدم، أيها الأحبة انظروا ماذا قال ويا آدم. انتهى النقاش مع إبليس وطرده وإخراجه ولعنته في سورة الحجر وفي سورة صاد. ذكر اللعنة وأن عليك اللعنة إلى يوم الدين. وهنا قال اخرج منها مذموما مدحورا. ومن باب الفائدة ذكر الله عز وجل قصة سجود الملائكة لآدم عليه السلام في 7 سور، في سورة البقرة والأعراف والإسراء والكهف والحجر، وفي سورة صاد بقي واحدة سابعة وطه، وفي سورة طه. فهذه 7 سور ذكر الله عز وجل فيها قصة سجود الملائكة لآدم وعدم سجود إبليس. فهذه 7 سور. لماذا أكثر الله من ذكرها؟ لخطورتها وأهميتها ووجوب معرفتنا لها. طيب، قال ويا آدم، خطاب قريب، كان آدم قريب منه، كان بجانبه. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. وهذه تزيد في غيظ وحنق إبليس وتقزيم إبليس. يقول لإبليس أنت مطرود وأنت تدخل الجنة.
فزاد حنقه وزاد قهره وزاد ألمه أكثر من ذي قبل، وقزم تكزيما ما بعده، فقد أهبطه الله وأخرجه. أما هذا أنعم عليه. ويا آدم اسكن. وقبل أن نكمل أقول ذكر الله في آية واحدة في سطر واحد في هذه السورة 5 نعم، ولو نظرت ودرست هذه ال5 النعم فهي النعم التي نعيش فيها في الدنيا. كل النعم التي نعيش فيها في الدنيا 5. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. ويا آدم اسكن، السكن، البيوت، هذه نعمة، المسكونات. أنت وزوجك الجنة، المنكوحات، النكاح، وهذه النعمة الثانية. فكلا من حيث شئتما، الأكل والشرب، من حيث شئتما التنقل والركوب، المركوبات والمأكولات. وذكر الملبوسات في الآية التي بعدها. صار عندنا 5 نعم: نعمة السكن، نعمة النكاح، نعمة اللباس، نعمة الأكل والشرب، ونعمة الركوب. في نعمة غير هذه ال5 أنا لا أعرف. هذه ال5 النعم مع وجود الاستقرار النفسي والنعم المعنوية التي أعطاها الله عز وجل لمن؟ لآدم. فلذلك لما أسكنه الجنة قال إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تضمأ فيها ولا تضحى. قال إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة، يعني نحن خالدين في الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تضمأ فيها ولا تضحى. هذه النعم التي أنعم الله بها على آدم في الجنة. نفس هذه النعم هي النعم التي أعطانا الله في الدنيا. فكلا من حيث شئتما، كأن الجنة فيها ملايين الأشجار وملايين الأنعام والخيرات والمأكولات. ثم الله عز وجل هنا ابتلاها فحدد شجرة: ولا تقربا هذه الشجرة فتكون من الظالمين. طيب ليش شجرة؟ هنا لابد أن نعرف أن المسألة مسألة امتحان وابتلاء. أراد الله أن يمتحن إبليس، وأراد الله عز وجل أن يمتحن من؟ آدم وحواء. فأسكن الاثنين الجنة وأباح لهم كل النعم إلا واحدة، هذه الشجرة. أيها الأحبة، وتعالوا معي إلى الدنيا. نعم الله عز وجل وخيراته كثيرة جدا بل ملايين، والمحرم علينا قليل. مثل الجنة كلها جائزة للشجرة. وفي الدنيا نعم الله كثيرة، المأكولات كل شيء جائز إلا القليل. تعال مثلا المشروبات كل شيء جائز إلا القليل. الملبوسات كل شيء جائز إلا القليل. فتجد أن الغالب في ديننا الجواز. أنا أعطيكم مثال: روح السوبر ماركت كبير وانظر فيه، ستجد فيه آلاف الأصناف، صنف أو صنفين حرام والباقي كله جائز. روح للأسواق، أسواق أبها، وابحث، ستجد أن عدد المحلات التي تبيع الجائز هي الغالب، ومحلين 3 4 10 محلات حرام. هذا في المحلات. داخل المحل الواحد تجد آلاف الأشياء جائزة وشيء واحد حرام، دخان مثلا. فستجد، وهذا يدلك على أن الحلال كثير جدا، لكن احنا نسوي ما عندنا شغله إلا هذه الشجرة نذهب إليها. ولنعم الله كثير. إيش ردك من نعم الله؟ نعم الله كثير وتغني، بل وأجمل وأفضل وأنفع لجسدك من إيش؟ من الحرام. ومع ذلك نترك هذه النعم الكثيرة ونذهب لهذه الزاوية. طيب دعونا نتخيل آدم عندما قال الله له هو وحواء: ولا تقربا هذه الشجرة فتكون من الظالمين. ايش بيقولون؟ يبدون يفكرون. ليه؟ أكيد في سر في هذه الشجرة، أكيد وراء الشجرة هذا سبب. الله عز وجل ما أعطاهم السبب، سكت عنه. وهذا درس لنا. أي شيء أمرنا الله به في القرآن ماذا نصنع؟ نعمل به.
السبب والعلة والحكمة؟ لا، خلاص الله نهانا خلاص انتهينا، الله أمرنا ننفذ. فإن وجدنا الحكمة والفائدة والسبب فالله لك الحمد. إذا ما وجدناها نعبد الله. طيب واحد يقول شوف لن أعبد الله حتى أعرف الحكمة. ليش الحكمة من صلاة الظهر 4؟ إيش الحكمة من أن الزكاة في 40 من الغنم؟ إيش الحكمة في كذا وكذا؟ فإذا ما عرف الحكمة ما عبد الله. هذا إبليس، هذا شغل إبليس. إبليس هو الذي يطلب الحكم. أما أنا فأنا عبد لله يأمرني أنفذ. فإن جاءت لي حكمة فاللهم لك الحمد، ما جاءت لي حكمة فأنا طائع لله. هنا الله عز وجل أخفى الحكمة وترك المجال لهما لأجل أن يتمتع بالجنة، وجاء في أذهانهم هذه الفكرة. وهنا نعرف مسألة مهمة جدا، وهي لابد أن ندرسها في القرآن جيدا. ما الإمكانيات التي أعطاها لإبليس من أجل التأثير على الإنسان والتسلط عليه؟ يتسلط عليه لكن لا يكون سلطانا له عليه. أما السلطان فلا، ويمكن أن يؤثر، ويمكن الشيطان أن يؤثر، يمكن الشيطان أن يقنعك وهو يستخدم الأسلوب الإقناعي. يمكن أن الشيطان يدخل في جسدك ويؤثر عليك من الداخل، يمكن أن يوسوس ويقذف، لكنه لا يلزمك، لا يجبرك، ليس له سلطان على جسدك. الشيطان مؤثر أعطاه الله إمكانيات. ذكرنا بعض المعلومات التي عند إبليس يعرفها سابقا، يعرف يوم القيامة، يعرف الذرية، يعرف أشياء كثيرة جدا. الشيطان أو إبليس يعرف هذه الأشياء كلها، وعرف أن ذهن آدم عليه السلام وحواء اشتغل. ليش الله منعنا من الشجرة؟ أكيد في سبب، فاستغل هذه النقطة. ولذلك كل واحد منا عنده نقطة الشجرة، وهو أن نفسه تميل إلى شيء، فيعرف الشيطان ماذا في نفسك، فيبدأ يدخل عليك من المدخل الذي يريده. فإن كنت من أصحاب الشهوة للنساء دخل عليك من هذا الباب، وإن كنت من أصحاب شهوة المال دخل عليك من باب المال لأجل أن يغويك، وإن كنت من أصحاب الشبهات دخل عليك من جهة العقيدة، وإن كنت تقيا صالحا صادقا دخل عليك من باب الطاعات. فهو يبحث ويتلمس كل نفس وما تشتهيه ويدخل عليها من هذا المدخل. هنا بدأ الشيطان يغذي الفكرة التي في نفس آدم وحواء، فقال لهما فوسوس لهما الشيطان. أيها الأحبة، في سورة الأعراف من بداية السورة إلى هذه الآية والله يسميه إبليس، ومن هذه الآية قال بسمة سماه الشيطان، فلم يذكر كلمة الشيطان إلا الآن، أما قبلها فكان يسميه فوسوس لهما الشيطان، ولم يقل فوسوس لهما إبليس. لماذا؟ لأن إبليس لما كان يعصي الله عز وجل كان جنيا اسمه إبليس، هذا جنس، لكنه لما بدأ في الإخواء سماه الله شيطانا، ولم يقل فوسوس لهما إبليس، لأن انتهى دور الإبليسية بماذا؟ بكونه جنس اسمه إبليس، جني اسمه إبليس. لكن الآن انتقل إلى قضية أنه شيطان. إذا ما تعريف الشيطان؟ تعريف الشيطان كلمتين فقط: ضال مضل، فقط، هذا تعريفه. فهو ضال في نفسه مضل لغيره، هذا هو تعريف الشيطان. تعريف الشيطان ضال مضل، لكن لو كان ضالا في نفسه ليس بشيطان. فالبشر يعصون الله ليسوا بشياطين. أما أنه يكون مضل لغيره غير ضال لنفسه فمستحيل، لا بد أنه ضال في نفسه ومضل لغيره، هنا يكون شيطان. وكذلك شياطين الإنس، عندما الشيطان الإنس يعصي الله عز وجل ثم يسحب الناس ليقعوا في نفس معصيته ويقنعهم، فهو شيطان من شياطين الإنس، مثل المطربين والممثلين والممثلات والفاجرين والفاجرات والبرامج التي تقدم الآن ويقنعون الناس في الفساد في وسائل التواصل وغيرها، كل هؤلاء شياطين. انظر معي: فوسوس لهما الشيطان.
كلمة وسوسة معادة مرتين، وسوسة، عبارتين، وكان فيها تكرار. والذي يظهر لي عند التأمل أن الشيطان استمر فترة طويلة قد تصل إلى أشهر أو سنوات وجالس يقنع في آدم وحواء أنهم يأكلون الشجرة، وحاول بأسلوب الوسوسة مرة ومرتين وثلاث وعشر ومئة وألف، ويحاول حتى وصل إلى درجة يحلف بالله إنه ناصح، واستخدم معهم حيلة شيطانية ألا وهي حيلة الإقناع. والإقناع هنا ليس إقناعا عقليا صحيحا، بل هو طريقة يسميها العلماء الطريقة الإقناعية، في ظاهرها صحيحة وفي حقيقتها فاسدة. هذه يسمونها الطريقة أو الوصف الإقناعي. فهو يقنعه بشيء غلط، لكن مع الوقت يبدأ الإنسان يضعف أمام هذا الضغط والزن، يزن عليه إلى أن يقبل الفكرة. وهذا ما يفعله معنا الناس. الواحد يجلس معك مرة ومرتين وثلاث، مثلا يترك دين مرة مرتين وثلاث وعشر، في الأخير تتنازل وتعطيه. مثل ما يفعل معنا النساء، التمي تطلب طلب، أنا والله ما أقدر عليه، فتمي تزن وراك تزن لين توافق. هذا أسلوب معروف، هذا أسلوب الزن، أسلوب المواصلة. ألم ترى أن أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. هذه هي الوسوسة. فواصل، فبدأت قناعات آدم عليه السلام تنزل ليبدي طيب. هل كان الشيطان يعرف أنهم لو أكلوا الشجرة ستتساقط ثيابهم؟ نعم. قال الله تعالى: فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما. إذا كانت تخطيط الشيطان يعريهم، يبغى يظفر بواحدة، وقاسمهما لإني لكما من الناصحين ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهم. ثم بدأ بالطريقة الإقناعية وقال: ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. أعطاهم ثلاث إجابات يقنعهم فيها، وطول الشيطان يستخدمها معنا. اسمع أغنية، اشرب دخان، خذ مخدرات، ويجلس يلطف لك الفكرة فيقتنع ويبدأ يستخدمها. وقد يجد داعم من الإنس، لكن الشيطان الجني هو الأصل. هذه الثلاث. الأولى الملك، فكان يتمنى آدم عليه السلام أن يكون ملك. 2 الملائكية، فكان آدم عليه السلام يتمنى أن يكون مخلوقا من النور من الملائكة. 3 الخلد في الجنة. ترى الله عز وجل قال: فلا في الجنة ثم من الجنة فتشقى. لكن قد ينسى الإنسان، قد ينسى العبد فتفوت عليه، والله عز وجل قال له ذلك. فماذا حصل؟ كان يريد الخلد والملائكية والملك، وملك لا يبلى، شجرة الخلد وملك لا يبلى، وسماها إبليس شجرة الخلد. انتبهوا للكلمة دي، سماها إبليس إيش؟ شجرة الخلد. فبدأت القناعات في هذا المصطلح في نفسية من؟ آدم، أنها شجرة الخلد، وهي لا شجرة خلد ولا شيء، هي شجرة خلص. وهذا ما يفعله أرباب الضلالة والنفاق واللبرلة والعلمنة وغيرها، يأتون بمصطلحات فيقنعوننا بها فنقتنع بها فتقع علينا، وهي خطأ أصلا. فتجد أن عندهم خطأ في فهم في هذه القناعات أو في هذه الأفكار ونقتنع فيها. هذا فعل إبليس، سماها شجرة الخلد، ولا ترى ما اسمها شجرة. الله عز وجل يقول: لا تقرب هذه الشجرة بس. طيب، طوال هذه الفترة والله يرى إبليس وهو يوسوس ويرى آدم والقناعات عنده تنزل، ويبدأ يعني ليش ما نجرب أنا وحواء؟ بدأت هذه القناعات تنزل عند من؟ عند آدم. طيب، في هذه الفترة لماذا الله عز وجل ما منع ايش؟ إبليس لا يترك الحرية. هذه حقيقة الحرية في الإسلام. ترك الحرية كاملة لإبليس، سوي ذلك، وترك الحرية كاملة لآدم، اعمل ما شئت، وكذلك لحواء. فهنا لما وجدت هذه الحرية أصبح في شيء في النفوس وبدأ يتحركون، لأنهم أصلا خلقوا وفي طبيعتهم
حرية الاختيار، وهذا الذي يتميز به الإنسان عن الحيوانات. عنده حرية اختيار، يستطيع أن يختار، تركهم الله عز وجل. وهذا وإلا لو لم يتركهم فش الفائدة من خلق الإنسان؟ لا فائدة من خلق الإنسان، صار زي الأنعام. وهذه الحرية موجودة في بني آدم منذ عهد آدم إلى يومكم هذا بل قيام الساعة. كم كفر بالله من عهد آدم إلى اليوم؟ كم من المنافقين، كم من السارقين، من الزناة، من اللوطية، من أصحاب المخدرات، والله يستطيع أن يهديهم ومدهم، ينعم عليهم ويترك لهم حرية الاختيار لأجل أن يتحرك الإنسان. وهنا أنت تميزت بالعبادة. أنت لما اخترت طريق الله وطريق العبادة وطريق الدين، هذا اختيارك أنت، استحققت عليه الجنة. وذاك اختار فاستحق عليه النار، فترك الله الحرية كاملة، فتركه يوسوس ويوسوس ويوسوس حتى أقنعه. فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين وقاسمهما إني لكما من الناصحين فدلاهما بغرور. خلاص، أنا كنت أقول لكم القناعات. إيش معنى دلاهما بغرور؟ مثل التدلية في البيت، يسقطه يربطه بحبل وينزله في البيت يدليه. وهذا الذي فعله إبليس، دلاهم وغرهم فانخدعوا بهذا الكلام. والإنسان ضعيف قد ينخدع. أيوة. فلما ذاق الشجرة بدت لهما سواتهما. أيها الحبيب، بمجرد أن لسانه وصل إلى الشجرة بدت ثيابه تتهتك وبدت عورته تخرج. فلما ذاق الشجرة بدت في سورة طه فأكلا منها فبدت لهما سواتهما. إذن ذاقها فبدأت الثياب تتساقط فأكل الشجرة. وهذا درس لنا، أول ما تبدأ في ارتكاب المعصية تبدأ العقوبة. ولا يوجد معصية، وهذه قاعدة ابن القيم في الجواب الكافي، لا يوجد معصية إلا ولها عقوبة حتى لو تتوب. ما في معصية إلا ولها عقوبة، لأن التوبة تأتي متأخرة عن المعصية، وهذه عقوبتها. انظر، فلما ذاق الشجرة بدت لهما سوآتهما وقال لهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكم عدو مبين. كم خطأ وقعوا فيه؟ خطأين. بعض الناس يظن أنها معصية واحدة، لا، ثنتين. المعصية الأولى طاعوا الشيطان، والمعصية الثانية أكلوا الشيطان. ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكم عدو مبين. فهنا وقعوا في ذنبين. الذنب الأول أنهم طاعوا الشيطان وهو عدوهم المبين، والثانية أنهم أكلوا من الشجرة. طيب، المفروض يقول آدم يا رب إبليس أنت الآن تعاتبني؟ لا، الشيطان الله يلعنه، هو الملعون، هو اللي أغواني. ما قالها آدم. وهذا الذي يقوله الناس المجتمعين إذا سئل لماذا فعلت المعصية الفلانية؟ لا، الشيطان الله يلعنه. فدائما نحيل نحن على الشيطان. هذا منهج ما هو صحيح. أبونا آدم عليه السلام لما أكل من الشجرة وبدت لهما سوآتهما وطفقا يخسفان، فلما ذاق الشجرة وبدت لهما سوآتهما وطفقا يخسفان عليهما من ورق الجنة. هنا عاتبهم الله فقال ربنا ظلمنا أنفسنا، أنا الغلطان، كيف أطيعه؟ لماذا أنا أطيع إبليس؟ فحمل آدم المسؤولية لنفسه وحملت حواء المسؤولية نفسها. فكل منهم حمل نفسه المسؤولية وراح يحملون الشيطان. ولذلك يوم القيامة كل البشرية في النار، في نار جهنم، يجتمعون يسبون من؟ يسبون الشيطان. فيقول الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ثم بعد، أيها الأحبة، هنا مسائل. المسألة الأولى، طيب، يقول بعض الناس لو لم يأكل آدم من الشجرة لبقينا في الجنة وعشنا مبسوطين في الجنة.
يعني ستحمل حواء وتأتي بأولاد وأولاد يأتوا بأولاد وهكذا حتى نأتي نحن ونعيش في الجنة مبسوطين مخلدين منعمين. إيه بس إحنا بناكل من الشجرة، صح ولا لا؟ نبدأ نفكر طيب ليش الشجرة هذه؟ أكيد في سبب. فنفس نفسية آدم عليه السلام هي نفسيتنا. الأمر الآخر أصلا الله عز وجل قدر لنا في الأرض. الله عز وجل في الأصل قدر لنا في الأرض، فلا بد أن ننزل الأرض. طيب ما الفائدة إذن من أكل آدم من الشجرة؟ آدم أكرم ثم أكرم عليه السلام، ثم أكرم ثم أكرم ثم أكرم، ثم إن الله عز وجل أراد أن يطهر آدم ويجعله من داخله عبدا خالصا له سبحانه. فلا بد من انكسار هذه النفس، لا بد من طهارة لهذه النفس. انظر معي، هنا تحققت عبوديات عظيمة لآدم عليه السلام بسبب أكل الشجرة، فمنها انكسار قلبه وهذا حقيقة العبودية، ومنها الدعاء وهذا عبادة، ومنها التوبة والاستغفار وهذا عبادة وقد تاب الله عليه. فهناك عبادات كثيرة جدا استخلصها الله عز وجل في قلب آدم أو حصلها الله في قلب آدم، فامتلأ قلب آدم عبادات عظيمة جدا ترتبط بالله عز وجل بسبب أنه أكل الشجرة. فكانت هذه الشجرة دواء لآدم عليه السلام، والمعاصي دواء للإنسان. ولو لم تذنبوا لذهب الله بكم وجاء بقوم يذنبون ثم يستغفرون الله ويتوبون. هذه عبادات عظيمة يا أخي، عبادات عظيمة جدا. ما هو معناه أنك تروح تعصي الله، لا، لكن معناها ماذا؟ مجاهدة النفس لأجل ترك المعاصي عبادة. ذكرت لكم التوبة، الاستغفار، الرجاء، الخوف، التوكل، المحبة، الإنابة، كل أعمال القلب مبنية على الانكسار القلب، وانكسار القلب يكون بهذه الطريقة. فكان من الجانب القدري كان فيها خير عظيم لآدم عليه السلام. طيب لماذا لم ينزل الله آدم مباشرة إلى الأرض بدون ما يمر الجنة وهناك يحصل الصراع بينه وبين الناس؟ الذي يظهر والله أعلم أن هذه كلها كونه في الجنة إرهاصات لآدم عليه السلام لأجل النزول إلى الأرض ثم العودة إلى مسكنه الأول، ثم العودة إلى المسكن الأول. فالمسكن الحقيقي لبني الإنسان هو الجنة. فإذا أردت الجنة قد نزلت خرجت منها عد إليها، أخرجك منها إبليس لا يبعدنك عنها إبليس. الأمر الآخر فيها تمرين لآدم عليه السلام، فقد واجه وسوسة الشيطان وجرب وعرف حقيقة الشيطان. أيضا فيها حسد من الشيطان، فلو نزل إلى الأرض لارتاحت نفس إبليس، نفس الشيطان ترتاح. لكن كونه في الجنة يزداد غيظا فيزداد ضغطا ويزداد إغواء، وهذا الذي رتب له الشيطان. فوجود الإنسان في الجنة أولا ثم نزول الأرض حكمة عظيمة جدا، لو تتبعناها لوجدنا فيها العجب العجاب. ومن أهمها أنها إرهاصات وتدريب وتمرين، ومنها أيضا أنها مسكننا الأول وسنعود إليه وغير ذلك. المسألة التي تليها: فلما ذاق الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. نريد أن نعيش مع هذه الآية قليلا. أكلوا الشجرة، الأكل أسقط اللباس، فما العلاقة بين الأكل واللباس؟ أكيد في العلاقة بين الأكل وعقوبة اللباس، بين الأكل واللباس أكيد في علاقة مهمة جدا. ولذلك الله عز وجل ربط كل شيء، ربط خطوات الشيطان بالأكل في آيات كثيرة. ذكر الله الشيطان والأكل في 7 مواضع في القرآن يتحدث عن تأثير الشيطان على الأكل. طيب لماذا الأكل بهذا الشكل؟ يقول علماء الأحياء أن جسم الإنسان هذا يتساقط ويأتي مكانه خلايا، يعني خلايا الإنسان غالبها لا يمر الشهر أو كل سنة إلا وقد تغيرت كاملة. كل سنة تغير، كل شهر يتغير لحمك كله، يذهب لحم، تذهب خلايا
وتأتي بدلها خلايا. ما المقوم الأساسي الذي يبني هذه الخلايا؟ الأكل. فإذا كان ذلك الأكل صالحا وطيبا صاغ إنسانا صالحا وطيبا، وإذا كان ذلك الأكل فاسدا ومحرما صاغ إنسانا فاسدا ومحرما. فأساس أو المقوم الأول لأجل فساد الناس هو الأكل. فإذا أردت أن تفسد أمة أفسد أكلها. أعطهم أكل محرم، يأكلون الخنزير، يأكلون يشربون الخمر، فتجد أن هذا له تأثير في أجسادهم. ولذلك من أكل لحوم السباع صار فيه سبعية، ومن أكل من لحم الإبل أو عاش مع الإبل صارت فيه أنفة الإبل، ومن أكل من لحم الغنم صار فيه سكينة الغنم، وخذ البقية. فالأكل مؤثر في الجسد، لأن بناء الجسد كله على الأكل. فننتبه لهذه النقطة، نقطة مهمة جدا. نحرص على أكلنا، وكل لحم نبت من سعد فالنار أولى به. لماذا؟ لأن هذه الخلايا تتساقط ويأتي مكانها خلايا سببها الأكل، ثم يبنى جسم الإنسان من جديد بسبب ماذا؟ بسبب الأكل. فالأكل أساس ومقوم لصلاح الإنسان والإنسان. وإن الأكل له تأثير في سلوكيات الناس وأخلاقهم. فالذي يأكل لحم الخنزير يؤثر عليه، والذي يأكل لحم الإبل يؤثر عليه، وهكذا. طيب، هذا من جانب الأكل. ما علاقة الأكل باللباس؟ قال فلما ذاق الشجرة بدت لهما سوآتهما. ليظهر الله أعلم أن القماش اللي تساقط، وبعض الناس يظن أن لباس آدم سقط في الأرض هكذا، إذن بيرده آدم على جسمه، صح؟ بيرده، ما في مشكلة. لكن كأنه والله أعلم تهتك تهتكا لا يستطيع أن يعيده. وكذلك حواء تهتك اللباس عنهم حتى تعروا، ظهرت عورتهم، ظهرت السوءة، والسوءة العورة. طيب، فهذا يدل على أن تقطع بشكل لا يرجع. فبدأوا يأخذون من ورق الجنة يخيطونه على أجسامه، يخسفان، والخصف الخياطة. قال ماذا في الآية؟ فلما ذاق الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخسفان عليهما من ورق الجنة. طيب، ما العقوبة التي عاقب الله بها آدم وحواء لما أكلا من الشجرة؟ عقوبة التعري. ولذلك ما يحصل في العالم الآن، ترى قبل 50 قبل 100 سنة كان النساء والرجال في ستر، كانوا يتلبسون يتسترون، وكانت الأمة المتحضرة الغنية تزيد في لباسها، تجد قماش فوق قماش فوق لباس. عندنا نحن ثياب، ملابس داخلية وثياب وبشوت، لأن كل ما زدت في الملابس زدت جمالا وزدت تحضرا، وكل ما تخلى الإنسان من الملابس زاد إما فقرا، فالدول الفقيرة ما يجدون ملابس، فقر، فيتعرض ما عندهم ملابس، فهي إما أمة فقيرة أو أمة منتكسة الفطرة. وهذا الذي يحصل في العالم اليوم. فالعالم اليوم أصبح الرجال يتعرون إلى درجة أن لا يغطي إلا السواد، وقد يخرجها في بعض الأشياء كما يحصل في المقاطع الإباحية وغيرها. والمرأة التي بحجابها إذا كانت بحجابها كاملا فهذا هو غاية الستر، وهذا هو جمال المرأة. فإذا كشفت شيئا من جسمها بدأ بعض عورتها، والمرأة عورة، ثم بعد ذلك تكشف شيئا من جسمها، وهكذا حتى تبين ساقها أو يدها أو وجهها ورأسها. ثم كلما ذهبت في انتكاسة فطرتها وفساد فطرتها بدأت تتعرى حتى لا يبقى عليها إلا ما يغطي السواد. وهذا هو انتكاس الفطرة، وهذا هو ذهاب الحياء وذهاب الستر من المرأة. إذن نرجع مرة ثانية إلى قضية اللباس. المرأة المتحجبة حجابا كاملا ما يبين منها شيء، سبحان الله تنصرف الأذهان عن تخيل ما داخل العباءة. فلو جاءت امرأة لابسة سوس غطية جسمها كله، عباءتها غير مثيرة للفتنة، عباءة صحيحة، لباس صحيح من كل جسدها،
يستحيل أن تتخيل ما داخل هذا الجسم، هذه العباءة، هذا الحجاب، ما تستطيع. حاول بذهنك يرفض. وهذه من آيات الله. فإذا كشفت يدها أو وجهها بدأت التخيل، لكنه ليس عميقا. ثم إذا كشفت مثلا رأسها ويدها ورجلها بدأت تتخيل أكثر. وكلما تعرضت المرأة بدأ القرب منها أكثر، ولذلك يحصل إيذاؤها. كلما تكشفت المرأة زاد الإيذاء عليها، حتى إذا أصبحت عارية فتعال انظر إلى الفساد، وقد يفعل بها الفاحشة في الطرقات وعلى شواطئ البحار وفي المنتديات والفنادق وغيرها. وكلما تكشف المرأة جاء الفساد. طيب نرجع مرة أخرى. فلما ذاق الشجرة بدت لهما سوآتهما. حقيقة الفطرة الحقيقية هي فطرة آدم وحواء، كرهوا التعري. طيب من في الجنة؟ في الجنة آدم وحواء ومعهم الملائكة ومعهم، لا أما إبليس فيحتمل أنه داخل الجنة ويحتمل أنه خارج الجنة، والظاهر أنه خارج الجنة لم يدخلها لأن الله قد طرده، لكنه كان يوسوس من بعيد بالقوة التي وهبها الله. طيب هنا يدل على خطورة اللباس. ومن هنا إلى نهاية قصة آدم والله عز وجل يركز على اللباس. ركزوا معي. قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. علقت عليها. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو. غفر الله لهم أم لم يغفر؟ غفر الله لهم، ومع ذلك عاقبهم. تفهموا معي هذه جيدا. غفر الله لهم، نعم غفر الله لهم، ومع ذلك لأن الله عز وجل قال في سورة البقرة فتلقى آدم من ربه بكلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم، ثم عاقبهم بالهبوط. وهذا يدلك على خطورة المعاصي. فقد تأتي التوبة تجب كل الذي قبلها، وقد تأتي التوبة فتجب بعضها. فعاقبهم الله وانزلهم بعد أن غفر لهم. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. خلاص. ثم أرسل الله لنا يا بني آدم 4 رسائل. أرسل لنا كم رسالة؟ 4 رسائل. ما تتخيلون أن الرسائل هذه اللي أرسلها الله لنا بين عداوة الشيطان، عظمة الإيمان، الحديث في الصلاة والزكاة والصيام والحج، أركان الإسلام العظمى؟ لا، في اللباس. ركز على اللبس. وأرسل لكم 4 رسائل أو أقرأ عليكم 4 رسائل التي أرسلها الله في سورة الأعراف. يا بني آدم قد أنزلنا، هذه الرسالة الأولى، قد أنزلنا عليكم لباسا، نزل من السماء، لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. الرسالة الثانية هذه الرسالة الأولى في إيش؟ في اللباس ولا ما في اللباس؟ في اللباس. لا، الرسالة الثانية يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. في ليش؟ ذكر اللباس. الرسالة الثالثة في الصفحة اللي بعدها يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد، اللباس، وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين، العلاقة بين الأكل واللباس. الرسالة الرابعة يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح والتقوى لباس فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. فذكر الله عز وجل ماذا؟ 4 آيات كلها في اللباس. وجعل الله اللباس نوعين، لباس ظاهر ولباس باطن. أما اللباس الظاهر فالملابس سواء على الرجال أو النساء كبارا أو صغارا، لكن ما حدود اللباس الذي يرضي الله ويحقق الحياء والستر والعفاف؟ اللباس الشرعي. فالرجل لباسه اللباس الشرعي، ألا يكون تحت الكعبين ولا يكون لباسا شورا ولا يكون لباسا شفافا يبين جسمه ولا يتشبه فيه بالكفار والفجار وغيرهم، هذا الرجال. ولباس النساء يجب أن يحجب، أما أمام الرجال الأجانب فيجب أن يكون حجابا كاملا لا يبين حتى ظفرها وجهها ويديها ورجليها ساترا لها جميعا. وزي ما ذكرت لكم وجدنا سئل الفساق إذا رأيت المرأة حجاب كامل وبعدين حجاب شرعي
ما يبين منها شيء، قال والله ما أقدر أكلمها، صدقت، لأن الله قال في القرآن: يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سواتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير. ذلك من يكمل؟ قولوا: من آيات الله. شيء عظيم هذا، لأن للباس المرأة الحجاب الكامل تأثير في القلوب، فما يستطيع فيه، كان في شيء صدق. إذن ليس في ذات اللباس، وإنما في نظرة الناس إلى صاحب اللباس. تلقى أن النفوس، طيب عندنا اللباس نوعان: لباس ظاهر ولباس باطن. اللباس الظاهر الملابس، واللباس الباطن التقوى. أيهما أعظم؟ لباس التقوى. قال الله في القرآن، قال إذن اللباس الظاهر قد يأتي إنسان لباسه جميل جدا، وآخر لباسه عادي، حالته المادية لا تسمح، لباسه عادي جدا، لكن وجهه قد امتلأ بنور التقوى، فتنظر إليه فتذكر الله، وترى نور الله في وجهه وجسده. فإن التقوى أين تكون يا أحبة؟ في القلوب. فإذا امتلأ القلب تقوى وإيمان ظهر ذلك على الجوارح. فلذلك تجد أن الإنسان صاحب التقوى الصادق، ما هو الذي عنده بس لحية ومظاهر واشكال، لا، صادق من داخله وظاهره، وصادق في تقواه. سبحان الله، تجد أن له جمالا في سمته ووقاره ومشيته وأفعاله، تجد له طعما، تجد له ذوقا، تجد له تأثيرا في نفسك، تجد الجمال بمعنى الحقيقي. عندما تنظر نور الله في وجهه تحس بالجمال في هذا الوجه، مع اللباس عادي جدا ذي ضمرين لا يبان له. والسبب هو جمال ونور التقوى، يظهر على الجسد، يظهره القلب فينتشر في كل الجسد، فيظهر على محياه. وقد يوجد إنسان يتعطر بأحسن العطر ويلبس أحسن الثياب، لكنك تنظر في وجه بغيث، وجه كريم، وجه عاصف. فسبحان الله، وتجد أنك توازن. ونفوس البشر دليل له. انظر معي إلى الواقع يشهد بهذا. ولذلك لباس التقوى، تلقى لباس التقوى ظاهرا عليه يؤثر في النفوس ويأخذ بالقلوب، يأخذ بالقلوب حقيقة. صاحب التقوى، صاحب الإيمان، صاحب الخشية، تجد أنه قد جمع الجمال بمعنى الحقيقي، جمال الروح، جمال العبادة، جمال التقوى. الآخر قد يظهر عليه الملابس جميلة لكنها لا تجد لها لذة ولا طعما. إذن الجمال الحقيقي هو جمال الإيمان. وزينه في قلوبكم، حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم، وله زينة على ظاهر الإنسان. فانظر معي، قال: ولباس التقوى ذلك خير. ذلك من آيات الله. نعم، آية من آيات الله. اللباس الظاهر آية من آيات الله، لأن لها أثر في نفوس البشر. ولباس التقوى آية من آيات الله، لأن لها أثر في نفوس البشر. فكلما رأينا رجلا صاحب تقوى تأثرنا لعلهم يذكرون. ثم قال: يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان. وبين. فيا أحبه، لماذا اللباس والأكل؟ لأنهما أكبر مقومين لحصول الصلاح ولحصول الفساد. فإذا اهتم الإنسان بأكله وكان أكلا صالحا ولباسه لباسا شرعيا، فإن ذلك يظهر في سلوكه وأخلاقه. ومن أكل أكلا حراما ولبس لباسا عاريا متكشفا أو كان عاريا وظهرت سوءته، فيا أحبة، هذا الإنسان تخرج عليه المفاسد. فبسبب الأكل واللباس خرج السرقة والزنا واللواط والأعمال الشرك والكفر. ولذلك وجدت البدعة ووجدت الضلالة، وأكبر مقوم لها هو اللباس والأكل. ولذلك الله عز وجل أرسل لنا 4 رسائل. هذه الرسائل التي ذكرتها لكم، هذا أمر مهم جدا يجب أن نتنبه عليه. حقيقة بعد أن عرفنا هذه الرسائل وهذه العداوة الحقيقية بين الشيطان والإنسان، استمرت هذه العداوة تمشي معنا. والشيطان له أساليب وله خطوات
وله إن الله أعطاه إمكانيات وله مجالات يعمل فيها، وكلها مبثوثة في القرآن، لكن يكفي أن عرفنا الآن بداية العداوة. فكانت بداية العداوة بين رجلين، بين آدم وإبليس، والعداوة الآن بين أمتين، بين أمة أو ذرية آدم مع ذرية إبليس. فلنجتهد أن نقف في وجه الشيطان قدر الإمكان. أسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياكم لما يحب ويرضى، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وجزاكم الله خيرا على حسن الإنصات والاستماع. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.